أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعض إلا ما حملت ظهورهما فلما تغشاها حملت حملا خفيفا حملت حملا خفيفا فلما تغشاها حملت حملا خفيفا الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد اللهم يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب شديد العقاب سريع الحساب اللهم أبطل أسحار الحوامل المأكولة والمشروبة والمشمومة أبطل أسحار الحوامل المأكولة والمشروبة والمشمومة أبطل أسحار الحوامل المدعوسة والمنثورة والمرشوشة المدعوسة والمنثورة والمرشوشة أبطل أسحار الحوامل الترابية والهوائية والنارية والمائية الترابية والهوائية والنارية والمائية اللهم أبطل أسحار الحوامل المشتركة بين الأم وبناتها وأولادها المشترك بين الأم وبناتها وأولادها أبطل أسحار الحوامل أثرت على الجنين في عقله ومخه وتفكيره أبطل أسحار الحوامل أثرت على الجنين بعد ولادته وإنجابه ووضعه أبطل أسحار الحوامل من النساء والفتيات أبطل أسحار الحوامل في الأجنة والصغار والأطفال الرضع والأطفال الرضع اللهم أبطل أسحار الحوامل سببت هشاشة العظام والمفاصل أبطل أسحار الحوامل سببت نقص الكالسيوم والمعادن والفيتامينات أبطل أسحار الحوامل سببت تشنجات البدن وسائر الجسد أبطل أسحار الحوامل سببت آلاما موجعة ومؤلمة في الغضاريف أبطل أسحار الحوامل سببت أمراض الأورام والسرطانات الحميدة وغير الحميدة الحميدة وغير الحميدة أبطل أسحار الحوامل سببت المرض السريري والموت البطيء أبطل أسحار الحوامل سببت شلل الأطراف والنصف والرباعي شلل الأطراف النصف والرباعي أبطل أسحار الحوامل سببت الشلل الكامل والجزء والموضعي أبطل أسحار الحوامل سببت التصلب اللويح بأنواعه أبطل أسحار الحوامل سببت إعاقات حركية وعضلية ودماغية أبطل أسحار الحوامل سببت الشلل الرباعي والدماغ والتشنج أبطل أسحار الحوامل سببت شلل السكتة الدماغية أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من جماجم وعظام الموتى ورفاتهم أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظام الحيوانات والمواشي والطيور والزواحف أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظام الكلاب والقطط والثعابين السوداء أبطل أسحار الحوامل المستخدمة في تبخير أعمال السحر والدجل والشعوذة أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظمة كتف حيوان مذبوح لغير الله تقربا للشيطان أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظمة كتف حيوان جافة أو طرية تقربا للجن والشياطين أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظمة كتف حيوان كتبت عليها الطلاسم الشركية والتعويذات السحرية
أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظمة كتف حيوان طحنت ورشت على الممرات ومفارق الطرقات. أبطل أسحار الحوامل المصنوعة من عظمة كتف حيوان لتنشيط السحر وتفعيله. اللهم أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الأكتاف. أبطل أسحار الحوامل أثرت على نخاع الحوامل من الخلايا الدهنية والمناعية. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الأذن الوسطى والصغيرة والكبيرة. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الترقوة والكتفين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على النخاع الشوك وفجواته. أبطل أسحار الحوامل أثرت على القفص الصدر وأضلاعه. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الوركين والمرفقين والكعبين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الجمجمة والرأس والدماغ. أبطل أسحار الحوامل أثرت على المفاصل الثابتة والمتحركة. أبطل أسحار الحوامل أثرت على العمود الفقري والقفص الصدر والحوض. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الهيكل العظم والعلو والسفلي. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الوجه والأذنين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الفكين العلو والسفلي. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الحنكين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام العمود الفقري والجذع. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الفقرات العنقية والصدرية والقطنية. أبطل أسحار الحوامل أثرت على فقرات العجز والعصعص. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الرقبة وفقرات العنق. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الكاحلين والكعبين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على خلايا الدم المنتجة للجهاز المناعي. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الهيكل العظم والمفاصل والأربطة والأوتار. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام حزام الحوض وحزام الكتفين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الأنف وتجويف العينين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام لوح الكتف والترقوة. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام العضدين والساعدين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الرسغين والزندين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الأمشاط والسلاميات. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام أصابع اليدين والقدمين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الوركين والفخذين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على عظام الساقين والقدمين. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الركبتين والعانة والعورات، على العانة والعورات. أبطل أسحار الحوامل أثرت على أملاح الكالسيوم. أبطل أسحار الحوامل أثرت على أعضاء الجسد الداخلية. أبطل أسحار الحوامل أثرت على الدماغ والقلب والرئتين والعورات. أبطل أسحار الحوامل تميز فيها الجسد برشاقته وصلابته وطوله وعرضه. أبطل أسحار الحوامل أثرت على مرونة الحركة. أبطل أسحار الحوامل سببت نارا تشتعل في هيكلهم العظمي. أبطل أسحار الحوامل المدفونة في القبور والمقابر البعيدة والمهجورة. أبطل أسحار الحوامل المدفونة في المنازل والمساكن البعيدة والمهجورة. أبطل أسحار الحوامل المدفونة في منازل السحرة الخربة والقذرة. أبطل أسحار الحوامل المعلقة في أعالي الأشجار وقمم الجبال. أبطل أسحار الحوامل القابعة في قاع البحار والآبار ومجال السيول والأنهار. أبطل أسحار الحوامل القريبة من المواقد الحارة والساخنة ومجامر النيران. أبطل أسحار الحوامل السوداء والقديمة والقوية والخفية. أبطل أسحار الحوامل ما غار منها في العروق وسبب حرارة الجسد. أبطل أسحار الحوامل سببت حرارة الدم وفورانه وغليانه.
أبطل أسحار الحوامل لتفريق الأسر والعوائل أبطل أسحار الحوامل لتفريق الإخوة والأخوات أبطل أسحار الحوامل لتفريق الزوجين والطلاق أبطل أسحار الحوامل للآثام والمنكرات أبطل أسحار الحوامل للكراهية والتفريق أبطل أسحار الحوامل في العظام وبالعظام ومن العظام أبطل أسحار الحوامل في الدماء وبالدماء ومن الدماء أبطل أسحار الحوامل سببت سرطانا وأوراما أبطل أسحار الحوامل لنزيف الأرحام بسم الله تبطل كل أسحار الحوامل اللهم أحرق خادم السحر وعاشق الجسد اللهم أحرق من سرى في عظام الحوامل وسكن الدماء أبطل أسحار الحوامل سببت وساوس وأوهام وخيالات بسم الله يبطل سحر الحوامل سكن البطون ويتحرك في البطون بسم الله يبطل سحر الحوامل سكن الدماء ويتنقل بين الدماء بسم الله يبطل سحر الحوامل صد وأثقل العبادات ووسوس في الصلوات يبطل سحر الحوامل يتجدد مع زيارة القبور والمقابر يبطل سحر الحوامل يتجدد كي لا يعلم مكانه بسم الله يبطل سحر الحوامل اللهم أبطل سحر الحوامل يسري في الدماء والعظام اللهم أبطل سحر الحوامل مفعول بدم وعظم إنسان أو حيوان اجعل الشرايين والأوردة نارا على من سكنها واستقر بها من الخدام والحراس اجعل الدماء والعظام والمفاصل والسلاميات نارا على من سكنها واستقر بها من الخدام والحراس اللهم أبطل كل سحر الحوامل المعقودة والمنفوثة اللهم أبطل سحر الحوامل على الأراضي والطرقات أبطل سحر الحوامل على عتبات المنازل والمحلات أبطل سحر الحوامل على الشركات والمؤسسات أبطل سحر الحوامل حول المنزل وفنائه وحديقته وسطحه أبطل سحر الحوامل في غرف المنزل وغرف النوم والمطابخ والحمامات ودورات المياه أبطل سحر الحوامل في غرفة النوم الرئيسية وغرفة نوم الأبناء والبنات أبطل سحر الحوامل في الصالات والطرقات والممرات أبطل سحر الحوامل في مداخل المنزل ومن الداخل ومن الخارج أبطل سحر الحوامل على عتبات أبواب المنازل والأحواش والأسطح أبطل سحر الحوامل على حوائط وجدران المنزل والأحواش أبطل سحر الحوامل في الاستراحات وملحقات الفلل والقصور أبطل سحر الحوامل في الشقق السكنية والأراضي والعمائر أبطل سحر الحوامل في غرف الخدم والخادمات والسائقين والسائقات أبطل سحر الحوامل على الجدران والأسقف والزوايا والأركان والأرضيات أبطل سحر الحوامل على حواف الجوانب الأرضية لغرف المنزل أبطل سحر الحوامل على أثاث وأجهزة ومفارش ودواليب المنزل أبطل سحر الحوامل على الستائر والنوافذ واللوحات والساعات الحائطية أبطل سحر الحوامل على الملابس والحقائب والأحذية والجوارب أبطل سحر الحوامل على العباءات والمشالح والثياب والملابس الداخلية
أبطل سحر الحوامل على سرر ودواليب غرف النوم، على سرر ودواليب غرف النوم. أبطل سحر الحوامل على المطابخ وطاولات الطعام والبرآت الزجاجية. أبطل سحر الحوامل من داخل البلد وخارجه، من داخل البلد وخارجه، من داخل البلد وخارجه. أبطل سحر الحوامل بمادة مذابة خفية شفافة. أبطل سحر الحوامل بمادة لا لون لها ولا طعم ولا رائحة، بمادة لا لون لها ولا طعم ولا رائحة. أبطل سحر الحوامل بمادة سائلة أو مسحوقة أو بودرة أو تراب. أبطل سحر الحوامل المطحونة والمنثورة والمدعوسة والمرشوشة. أبطل سحر الحوامل ما وطأته الأقدام وخطت من فوقه الأرجل. أبطل سحر الحوامل المطحونة القديمة المتوارثة من الآباء والأمهات، المتوارثة من الآباء والأمهات. أبطل سحر الحوامل من الآباء والأمهات. أبطل سحر الحوامل من الأبناء والبنات. أبطل سحر الحوامل من الإخوان والأخوات. أبطل سحر الحوامل من الأزواج والزوجات. أبطل سحر الحوامل من الأعمام والعمات. أبطل سحر الحوامل من الأخوال والخالات. أبطل سحر الحوامل من الأجداد والجدات. اللهم أبطل أسحار الحوامل ما عزم عليها السحرة من أنفاثهم الخبيثة وريقهم النجس. أبطل ما كان جاذبا ومرغبا للجن والشياطين والخدام والأعوان والحراس. أبطل أسحار الحوامل لتفريق الأزواج والزوجات. أبطل أسحار الحوامل لتفريق الإخوة والأخوات. أبطل أسحار الحوامل للموت والهلاك والتدمير. أبطل أسحار الحوامل للمرض وتعدد الأمراض. أبطل أسحار الحوامل للفشل والحزن والانتحار. أبطل أسحار الحوامل لعدم الراحة في الحياة. أبطل أسحار الحوامل للأمراض النفسية والعقلية والروحية. أبطل أسحار الحوامل للأمراض الجسدية والعضوية. أبطل أسحار الحوامل لأمراض الأورام والسرطانات، لأمراض الأورام والسرطانات. أبطل أسحار الفتيات والنساء لعدم الخطبة وتأخير الزواج، لعدم الخطبة وتأخير الزواج. أبطل أسحار صرف الخطاب والأزواج والراغبين عنها في النكاح. أبطل أسحار تصريفها وصدها ورفضها للخطاب والراغبين فيها بالنكاح. اللهم رد ما يصرف عنها من الخطاب والأزواج والراغبين فيها بالنكاح، ردهم إليها ردا جميلا عاجلا غير آجل، وأزل ما حجب عنهم منها. اللهم أبطل سحر الحوامل للنفس والتمني، للنفس والتمني. اللهم كل نفس تمنت واشتهت الارتباط والزواج بها على سنة الله ورسوله، كل نفس تمنت واشتهت الارتباط والزواج بها على سنة الله ورسوله، كل أم تمنتها زوجة لابنها على سنة الله ورسوله، كل أخت تمنتها زوجة لأخيها على سنة الله ورسوله، كل صديقة تمنتها زوجة لقريبها على سنة الله ورسوله، كل رجل تمناها زوجة له على سنة الله ورسوله، كل شاب تمناها زوجة له على سنة الله ورسوله، كل أب تمناها زوجة لابنه على سنة الله ورسوله، كل أخ تمناها زوجة لأخيه على سنة الله ورسوله. اللهم أبطل أسحار الحوامل للتملك والسيطرة على القلب والجسد. أبطل أسحار الحوامل للتملك والسيطرة من الرجال والنساء. أبطل أسحار الحوامل للتملك والسيطرة من الجان والمردة. أبطل أسحار الحوامل للتملك والسيطرة من قريبة أو بعيدة. أبطل أسحار الحوامل للتملك والسيطرة من صديقة أو عدوة. أبطل أسحار الحوامل لتأخير الحمل وتعسر الولادة. أبطل أسحار الحوامل للعقم ولعدم الخلفة وعدم الإنجاب، للعقم ولعدم الخلفة وعدم الإنجاب. أبطل أسحار الحوامل للإضرار بالجنين وإعاقته وتشويهه وخنقه وقتله. أبطل أسحار الحوامل لكثرة الإسلاب وتكرر الإسقاط والإجهاض.
أبطل أسحار الحوامل من الحسد والغيرة والضغينة والاستكثار. أبطل أسحار الحوامل من الكره والبغض والحقد والانتقام. أبطل أسحار الحوامل للقتل والموت والانتحار. أبطل أسحار الحوامل للخوف والهلع والاكتئاب. أبطل أسحار الحوامل لليأس والقنوط والفقر. أبطل أسحار الحوامل للتهيج وسرعة الغضب والانفعال. أبطل أسحار الحوامل للطلاق والتشتيت والتدمير. أبطل أسحار الحوامل لعدم الفرح والحزن والجنون. أبطل أسحار الحوامل للتكبيل والتربيط والتقييد وتعطيل الحركة. أبطل أسحار الحوامل لعدم الخروج وقضاء المصالح. أبطل أسحار الحوامل لتعكيس أمور الحياة ووقف الحال. أبطل أسحار الحوامل لتعكيس العمل والوظيفة والتجارة والرزق. أبطل أسحار الحوامل للخسارة في التجارة وتضييع الأموال وتعكيس الأرزاق. أبطل أسحار الحوامل لتعكيس مواصلة العلم والدراسة والتعليم. أبطل أسحار الحوامل لتعكيس التطوير والتفوق والتميز والنجاح. أبطل أسحار الحوامل للتكبيل والتربيط بالسلاسل والحبال والقيود. اللهم أبطل ما كان مرتبط منه بالوقت والزمان. أبطل أسحار الحوامل تنشط وقت الظهيرة وعند اعتدال الشمس بالسماء واختفاء الظل. أبطل أسحار الحوامل تنشط وقت الشروق وقبل المغيب وبعد منتصف الليل وفي غسق الليل وقبل الفجر. أبطل أسحار الحوامل في الهدايا الملبوسة والملموسة والمعلقة والمحسوسة. أبطل أسحار الحوامل في هدايا الذهب والفضة. أبطل أسحار الحوامل على الدراجات النارية والسيارات وداخلها وحولها وتحتها وأعلاها. أبطل أسحار الحوامل في زهور أو ورود. أبطل أسحار الحوامل في مادة سحرية خفية. أبطل أسحار الحوامل على أوراق وقصاصات ورقية. أبطل أسحار الحوامل المكتوبة على الجداول بالطلاسم والأرقام والحروف. أبطل أسحار الحوامل المكتوبة في وفق وحجاب وعقد مطلسمة. أبطل أسحار الحوامل بمادة سحرية وسائلة ومتجمدة ومعقودة ومنفوثة. أبطل أسحار الحوامل بمادة مذابة مسرطنة. أبطل أسحار الحوامل أدت إلى أورام وسرطانات في الجسد. أبطل أسحار الحوامل أدت إلى أورام حميدة وغير حميدة. أبطل أسحار الحوامل بمادة مسرطنة على الجهاز التنفسي. أبطل أسحار الحوامل بمادة مسرطنة على الثدي والقلب. أبطل أسحار الحوامل بمادة مسرطنة على القولون والأرحام. أبطل أسحار الحوامل أدت لأورام وتكيسات وألياف على المبايض والأرحام. أبطل أسحار الحوامل أدت لأورام وتكيسات وألياف في الآباط وتحت الإبطين. أبطل أسحار الحوامل بمادة مسرطنة على العظام والدماء والعروق والأعصاب. أبطل أسحار الحوامل بمادة ممرضة مهلكة قاتلة مميتة. أبطل أسحار الحوامل استقرت في رأس المسحورة. أبطل أسحار الحوامل استقرت في النافوخ واليافوخ والدماغ. أبطل أسحار الحوامل استقرت في الجسد والروح والنفس. أبطل أسحار الحوامل استقرت في اليدين والقدمين. أبطل أسحار الحوامل سببت هواء وانتفاخات وغازات في الجسد. أبطل أسحار الحوامل سببت تورم وتنفخ وزيادة وزن الجسد. أبطل أسحار الحوامل استقرت في المعدة والأمعاء والأحشاء والبطون. أبطل أسحار الحوامل استقرت في السرة والمشيمة والحبل السري. أبطل أسحار الحوامل أثرت على وزن ونفس ومخ الجنين. أبطل أسحار الحوامل استقرت في الأرحام وأعناق الأرحام والمبايض. استقرت في الصدر والثديين. أبطل أسحار الحوامل استقرت في الصدر والثديين. أبطل أسحار الحوامل استقرت في الغدد والإنزيمات والخلايا والهرمونات.
أبطل أسحار الحوامل استقرت في الصدر والشعب الهوائية، أبطل أسحار الحوامل استقرت في القلب وبين الأضلاع، أبطل أسحار الحوامل تجمعت في الرئتين والجهاز التنفس والبطون، أبطل أسحار الحوامل ما سكن منها الجبهة والناصية، أبطل ما سكن منها في الجبهة والناصية، أبطل أسحار الحوامل ما سكن منها الوجه والخدين والفكين، أبطل أسحار الحوامل تسببت في رفرفة العين والرموش والحواجب، أبطل أسحار الحوامل استقرت في مؤخرة ومقدمة الرأس، أبطل أسحار الحوامل استقرت في المخ والمخيخ والدماغ، أبطل أسحار الحوامل استقرت في العيون وأعصاب العيون، أبطل أسحار الحوامل سببت آلاما وأورام القدمين والكعبين، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام وأورام الفخذين والركبتين، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام أظافر اليدين والقدمين، أبطل أسحار الحوامل سببت تشوهات في الساقين والكعبين، أبطل أسحار الحوامل سببت تقرحات والتهابات المفاصل وبين أصابع القدمين، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام عظام رسغ القدمين وعظام مشط القدمين، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام الكاحل والسلاميات ومفصل ومسمار الكعب، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام وتر العرقوب وعظمة الكعب ومشط القدم، أبطل أسحار الحوامل سببت أمراض النقرس وترسبات أملاح القدمين، أبطل أسحار الحوامل سببت أمراض الروماتيزم الروماتايد والتصلب اللويحي، أبطل أسحار الحوامل سببت أمراض أسفل العمود الفقري والنخاع الشوكي، أبطل أسحار الحوامل سببت أمراض الجذع وسلسلة فقرات الظهر والمنطقة القطنية، أبطل أسحار الحوامل سببت آلام وأورام الحوض والوركين، أبطل أسحار الحوامل سببت حرارة وبرودة مستمرة وأوجاع متواصلة، أبطل أسحار الحوامل سببت آلاما أعلى الأوراك والمبايض والأرحام، أبطل كل أسحار الحوامل سببت أمراضا عضوية وطبية ونفسية وعقلية لم تظهر في أشعة أو تحليل أو فحوصات أو عمليات كان علاجها طبيا ضعيفا واستجابتها للعلاج بطيئة، أبطل كل أسحار الحوامل المكتوبة بوفق وحجاب إضرارا بالناس وشركا بالله وكفرا به، أبطل كل أسحار الحوامل بالأوفاق المعلومة العدد والرقم والشكل والرمز والرسم، أبطل كل أسحار الحوامل المعقودة والمنفوثة من النفاثات في العقد أبطل كل أسحار الحوامل المعقودة بثلاث عقد وبخمس عقد وبسبع عقد، أبطل كل أسحار الحوامل المعقودة بتسع عقد وبأحد عشر عقدة، اللهم حل عقد أسحار الحوامل عقدة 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 عقدة، أبطل أسحار الحوامل المكتوبة بأقلامهم الروحانية وملوك جنهم ومردتهم وعفاريتهم، أبطل أسحار الحوامل المكتوبة بحسب الطلسم السليماني والمثلث الغزالي، أبطل أسحار الحوامل المعقودة ما علمنا منها وما لم نعلم قديمها وجديدها قويها وضعيفها، أبطل أسحار الحوامل ما كان لكل أغراضهم وأسحارهم المدمرة وأهدافهم الخبيثة، اللهم أبطل سحر الحوامل يسكن ويجري في الجسد، أبطل سحر الحوامل يسكن ويجري في الشرايين والأوردة، أبطل سحر الحوامل يسكن ويجري في الدم واللحم والعظم، أبطل سحر الحوامل تسبب في حكة الأنف والوجه والجسد، أبطل سحر الحوامل تسبب في تقرحات والتهابات جلدية، أبطل سحر الحوامل يسكن الحلق والبلعوم والمريء، أبطل سحر الحوامل تسبب في صداع مستمر وشقيقة متلازمة، أبطل سحر الحوامل تسبب في إنقاص حاسة الذوق والشم، أحرق سحر الحوامل يكتم التنفس والصدر والقلب، أبطل سحر الحوامل أثر على النفس والتنفس والصدور، أبطل سحر الحوامل تسبب في جلطات دماغية وأزمات قلبية، أبطل سحر الحوامل يضغط على الصدر والقلب والرئتين،
أبطل سحر الحوامل تسبب في توتر وعصبية وتغيير المزاج وتغيير المزاج. أبطل سحر الحوامل تسبب في بلغم الحلق وإفرازات مخاطية. أبطل سحر الحوامل تسبب في ضيق وغم وحزن ونكد. أبطل سحر الحوامل تسبب في الفتور والخمول والكسل والوهن. أبطل سحر الحوامل مستمر متواصل. أبطل سحر الحوامل جديد ويتجدد. أبطل سحر الحوامل أسود قديم قوي خفي. أبطل سحر الحوامل تمركز في الجيوب الأنفية. أبطل سحر الحوامل سبب التهابات اللحمية وأورام سرطانية. أبطل سحر الحوامل سبب إفرازات وانسدادات واحتقانات. أبطل سحر الحوامل سبب آلام الفكين واللسان والأسنان. أبطل سحر الحوامل سبب الكحة والسعال وحشرجة الصدر. أبطل سحر الحوامل سبب الروائح الكريهة من الفم والأسنان. سبب الروائح الكريهة من الفروج والعورات. أبطل سحر الحوامل سبب اضطرابات جهاز المقاومة المناعي. أبطل سحر الحوامل سبب أمراض الربو والذبحة الصدرية. اللهم أبطل سحر الحوامل في العزائم والأفراح والولائم والمناسبات. أبطل سحر الحوامل في الحفلات والتجمعات والزواجات. أبطل سحر الحوامل في المنازل والمجالس والمطابخ وغرف النوم. أبطل سحر الحوامل في مقر ومكاتب العمل والعمال. أبطل سحر الحوامل في مقر الشركات والمؤسسات. أبطل سحر الحوامل في المدارس والمعاهد والجامعات. أبطل سحر الحوامل في المحلات والمراكز التجارية. أبطل سحر الحوامل من العمال والعاملات. أبطل سحر الحوامل من الموظفين والموظفات. أبطل سحر الحوامل من الخدم والخادمات. أبطل سحر الحوامل من السائقين والسائقات. أبطل سحر الحوامل من الزملاء والزميلات. أبطل سحر الحوامل من الأصدقاء والصديقات. أبطل سحر الحوامل من الطلبة والطالبات. أبطل سحر الحوامل من الأزواج والزوجات. أبطل سحر الحوامل من الطبائن والضرائر والضرات. أبطل سحر الحوامل من زميل أو زميلة. أبطل سحر الحوامل من قريب أو قريبة. أبطل سحر الحوامل من عدو أو عدوة. أبطل سحر الحوامل من الجيران والأسر والعوائل. أبطل سحر الحوامل من الأرحام والأصهار والسلفات. اللهم عليك بخادم سحر الحوامل. اللهم عليك بخادم سحر الحوامل. اللهم عليك بخادم سحر الحوامل. اللهم أخرجه وانزعه نزعا ودمره تدميرا. عليك بخدامه وحراسه وأعوانه. دمرهم تدميرا. اللهم سلط عليه خدامه وحراسه وأعوانه. اللهم عليك بخادم العين الحاسدة والحاقدة والناقمة والمستكثرة والغيورة المتحولين إلى مس عاشق وعاشقة في كل حامل. المتحولين إلى مس عاشق وعاشقة. اللهم عليك بخدام سحر الحوامل المتحولين إلى مس عاشق وعاشقة. اللهم سلط عليهم كما تسلطوا علينا وعلى عبادك وإمائك من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إن أقدرت بعض خلقك على السحر والشر فقد احتفظت لذاتك بإذن الضر، فأعوذ بك بما احتفظت به مما أقدرت عليه، وأنت القائل وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. اللهم احفظ على كل حامل حملها وثبت لها جنينها وأقر عينها بولادته سليما معافى. اللهم احفظ عليها جنينها من أذى الجن وتلاعب الشياطين وخدام العين الحاسدة وخدام السحر والقرين.
اللهم وأنت تعلم ما في الأرحام ولا نعلم، وتقدر على حفظه ولا نقدر. اللهم وأنت تعلم ما في الأرحام ولا نعلم، وتقدر على حفظه ولا نقدر. اللهم إنا نستودعك ما في بطون الحوامل من أجنة، وما في أرحامهن من نطف. اللهم فاحفظنا من شياطين الجن والإنس ما ظهر منهم وما بطن، وما أنت أعلم بهم منا. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين من إنس وجن وشياطين. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيدهم في نحورهم، واجعل تدبيرهم تدميرهم، واجعل دائرة السوء عليهم، واشغلهم في أنفسهم. اللهم من كادنا فكده، ومن عادانا فعاده، ومن مكر بنا فامكر به، وكن معنا ولا تكن علينا. أنت ولينا ولا مولى لهم، أنت ولينا ولا مولى لهم، أنت نصيرنا ولا ناصر لهم. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.